السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا بخير، تكونوا بصحة جيدة يا ربي. انا ça va الحمد لله يا ربي. صحة رمضانكم، ان شاء الله تخلى عليكم وقريب يخرج ان شاء الله بالصحة والهنا وتعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. والحمد لله راني وليت ليكم، وان شاء الله عوده ميمونة يا رب العالمين، ان شاء الله دايما وباذن الله راح تكون دايما ان شاء الله. توحشتكم ما تتصوروش شحال، يعني ماشي شهر، ماشي شهرين، ماشي عام، عامين يا البنات، عامين. على بالكم معناتها عامين ما جيتش القناة هذه وما طليتش عليها، يعني لاسباب خاصة ومن العنوان راهو باين. ولكن انا اللي كنت حابة زعما نريح، ما ندخلش في امورات اخرين، parce que كانوا عندي امورات اهم من القناة. الحمد لله زعما ما كنتش مريحه في هاد العامين، كنت خدامه، كان عندي projet ديالي، كانت عندي collection ديالي كنت نخدم عليها الحمد لله. كنت لاقيه روحي صراحة والحمد لله، زعما voyagيت ما خليت حتى بلاصة، خدمت businessت، ما ريحت الحمد لله. وكانوا ظروفات واحد اخرين راكم تعرفوا، يعني امر الطلاق وكذا من ومن هيك. ولكن هذا الفيديو ما فيهش غير طاقة سلبية، مانيش حابة ندخل عليكم فيديو الاول بالطاقة السلبية، ولكن انا هذه الطاقة السلبية اللي راني نهضر عليها انا تجاوزتها والحمد لله، وراني يعني الحمد لله. زعما هذيك الطاقة السلبية اللي كانت فيا مده شهر تاع طلاق، هذا ما كان après ça y est. هنا البنات شوفوا كانت هذا اخر يوم في البلاد، زعما décidيت نvoyager définitif. bon كنت نروح بزاف، ان شاء الله نشارك معكم les vidéos اللي كنت نخرج وندخل للبلاد، كنت business نشري صوالح وكنا، وكنت نخمم على الاستقرار باش نستقر في اوروبا. يعني كنت نخمم زعما ماشي كنت نخمم، كنت ن décider الدار والبلاصه تعجبني، الاستقرار وين وليدي يقرا bien، كنت ندير تخطيطات، يعني ما حبيتش نصدم وخلاص. malgré انا اسبانيا نعرفها مليح الحمد لله ونعرف شوية قوانين تاعها. هنايا خرجت من Alger، من العاصمة لوهران باش نركب البابور. هنا كنت وصلت لل port، ما حبيتش ناخذ الطيارة parce que طيارة مع l'escale ولا حاجة، ما كنتش حابة كاع نخدم حاجة تعييني، malgré كاين الطيارة من Alger direct لبرشلون، ولكن انا ما كنتش حابة نروح لبرشلون، كنت حابة نروح واحد المدينة واحدة اخرى. malgré كانت برشلون كانت هي المرتبة الاولى في قراراتي بلي نروح نستقر فيها وعندي وين نستقر والحمد لله، ولكن خيرت وجهه واحدة اخرى لاسباب، يعني évitيت. ان شاء الله مع الوقت راني نوريكم صوالح كي تحبوا تستخبروا على الهجرة ولا على الاستقرار في اوروبا، ولا راح نعطيكم افكار زعما واش راني دايه انا comme افكار و comme حكايات et tout. voilà هنا كنت خديت بابور، رحت في بابور باش تاني نكون في chambre انا وليدي à l'aise مع الصيام مع التعب، وما نرقد نوض نتسحر bien باش ما نكونش في رمضان محرحره رفدان ال bagage ainsi de suite. المهم هنا كنت خديت هاد ال chambre انا ووليدي، bon خديت كابين فيها دوش فيها كلش. انا كنت جبت معايا بيتزا وكازوز، ونسيت باللي كنت مخلصة الماكلة، كنت مخلصة الماكلة ديالي ايام على الاخر مديتها لواحد les gens شفتهم ماشي مخلصين الماكلة، malgré كانوا ناس جايبين معاهم صراحة، وتبادلنا زعما صدقه جارية ان شاء الله في رمضان هذه، كل واحد تبادل مع اللي يمد التمر، اللي يمد المطلوع، اللي يمد البيتزا. وانا دخلت كليت في ال resto bien sûr كنت مخلصة. كي أذن هبطنا لل resto كلينا تماك الحمد لله، جاز très très bien. داروا لنا شوربة فريك، داروا لنا فريت و لوبيا sautée و اسكالوب، وعطونا dessert هكذايا بنينه فرماج كذا راكم تعرفوا حاجة تاع dessert. après خرجت هكايا défoulيت ريحت شوية نطل قبل ما démarra البابور parce que كان حي démarrer قبل الفطور. après ما لونسا قال لك مور الفطور احسن. ايا انا بالعاني كنت نعيي في روحي parce que ما نحبش ان كي démarrer البابور ويامات البرد parce que ي bouger. شحال من خطره تصرالي كنت حاجة كنرد في الطريق et tout، ايا évitيت عييت روحي bien ورقدت très très bien. ايا دوكا ندخلو لل côté تاع سبب طلاقي. سبب طلاقي حنخليه لكم فيديو معين، ولكن جيت نصرحكم باللي سبب الغياب كان جزء منه صغير هو الطلاق. انا طلقت، وماشي راني نقول لكم طلاق طلاق بهذه الصفة زعما جاية خفيفة ظريفة وراني نحكي ونضحك، انا خلاص زعما جازت عليا عامين ما نسيت، ولكن هي كانت اصعب فترة، اصعب من ناحية décision واش راح ندير واش ما راحش ندير. mais انا كان بالنسبة ليا هو افضل قرار، افضل قرار باش سرت في حياتي، sinon كانت راح. راح ندخل في حيط. يعني ما انا ماشي بالساهل باش طلقت ولا تمتم زعما جاتني هكا في راسي طلق، لا لا، اكيد كان سبب قاصح، سبب طغى على قلبي، سبب خلاني ما نحسش باش نتوجه للمحكمة. يعني انا شخصيا انا هي اللي رفعت القضية والحمد لله وربحت القضية، parce que مانيش حابة ندخل في des détails parce que بالادله، والحمد لله والحمد لله. زعما نربح ربي وما نربحش العباد، الحمد لله. زعما toujours كنت شاده في ربي وندعي ربي ان شاء الله ربي يبعد عليا ولاد الحرام ويقرب مني ولاد الحلال، والحمد لله كما كاين الحال. زعما دام الحال من المحال، الحمد لله تبدلت حياتي. زعما بين فترة وفترة زعما ما تدخلش في كآبه ولا زعما خلاص. انا كي شغل انا كي نكشف انسان ولا كنعرف انسان على حقيقته ولا حاجة خلاص نصوتيها. انا الحمد لله رابحه وليدي، رابحه ربي سبحانه هو الاكيد، ووالدي ثانيا، ووليدي يعني راهو هو كل شيء في حياتي. الحمد لله راني عايشه على جالو، راني نحوس على جالو، راني زعما ندير له في l'avenir ديالو. انا نحب نحارب، ما نكذبش عليكم، نحب même لو كان كنت براسي نحب نحارب. ودوكا خطيت الخطوة هذه نروح لاوروبا. اوروبا ما راهيش سهلة زعما باش تدخلي فيها يعني الحمد لله ربي كما نقول لك ربي سبحانه في كل بلاصة كاتب لك الخير، كيما تطيحي كيما تنوضي. ولكن انا حبيت نشوف للقدام، حبيت نشوف لوليدي وحبيت نشوف لحياته اسبق مني، فهمتي؟ قادر انا في بلادي ندير l'avenir، نخدم، كان عندي projet نكمل حياتي، ولكن حبيت وليدي ندير له très bonne base، فهمتوا؟ زعما انا قريت وكملت قرايتي ودافع لي CV ومنا، ولكن خرجت درت projet وحدي، فهمتوني؟ يعني حابة نشوف وليدي يكمل فيه واحد المسار شباب، وان شاء الله ان شاء الله زعما يكون قرار في الصواب. والحمد لله زعما هاد الخطرة ما نوليش marche arrière، parce que وليت شحال من خطره marche arrière وكنت نقلب على الموقع، على المدينة اللي نستقر فيها، malgré كاين بزاف مدن احسن من المدينة راني فيها، ولكن هاد المدينة فيها حبابي، فيها ناسي شوية شوية هكايا، زعما باش ما نكونش وحدي، فهمتوني؟ الحمد لله على كل الاحوال. ومن ناحية اخرى هنا ديتكم شوية des vidéos باش تحوسوا معايا. هنايا كنت واحد 3 ايام هكاك وانايا ملي جيت ما خرجت كامل، reposيت. ايا بعد قلت لا غنضرب تحويسه بهم شويه، و même temps ما حبيتش ن déplacer بزاف les places، كنت مازال ما عنديش واحد البطاقة السفر زعما من بلاصة لبلاصه. هي هنايا في المدينة gratis gratuit، ما كنتش حابة نخسر دراهمي وانا جايتني البطاقة تاع مجانا، الواحد ي profiter. ايا كنت نستنى فيها، ما رحت بزاف بلايص، mais ان شاء الله ماني دوكا عرفتها والحمد لله. جازو ايامات وانا في اسبانيا، زعما ماني من نصف رمضان وانا في اسبانيا، ولكن مع اللي كنت نخدم على القناة ونسقم فيها وتعبت معها صراحه. كانوا فيها بزاف des techniques زعما ما عرفت لهمش وحدي، وما كنتش دايرت لها اهمية كبيره، ولكن منين راني وحدي وحبيت نشارك معاكم وحبيت نولي لكم. والله العلي العظيم غير بعد les abonnés، اقسم بالله لحد الان مازالهم يبعثوا لي في ال privé: ولي ولي ريما ولي، كنا مولفينك les routines، les vlogs، الحكايات. وقلت ان شاء الله نولي، pourquoi pas، ودائما نوعدهم شهر بعد شهر، ولكن دوكا الحمد لله décidيت بلي نولي لكم نهائيا. والفيديو تاع سبب الطلاق راح نحكي لكم ان شاء الله بالتفصيل كي نلقى بزاف تفاعل باذن الله. هنا ضرب دار ال Primark باش كش ما نشري ليا، ماشي على جال العيد، باش نشري خصوني صوالح، parce que كان ال voyage تاعي بالزربه، la date تبدلت وانا ما كنتش حاسبت لها حساب. كانت date فلانيه قريب للعيد، ايا ولات لي في النصفيه، ça veut dire ما ديتش الصوالح اللي بزاف بزاف. رحت شريت baskets وشريت بيجاما لوليدي. وهنا رحت قعدت في واحد ال jardin هدايا بزاف بزاف هايل فارغ، وليدي قاعد يلعب في ال parc، وانا يعني قاعدة ن reposer، des fois نقرا كتاب، des fois نقعد نتامل، نقعد نخمم واش ن décider. الواحد des fois يعطي لنفسه راحه. ومن بعد تيك راكم على بالكم رحت بديت نخرط شوية مع صحاباتي، كنت العرضات، ما نكذبش عليكم ملي جيت وانا نتعرض. وبعد تيك خلاص قلت نحكم. البلاصة، ما نقعدش نبوجي بزاف حتى يفوت رمضان ان شاء الله ونبدا نديسيدي واش ندير. ونقول لكم هنا تهلاو في روحكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم باذن الله.